المهم خوتي، السلام عليكم. اليوم راه ما جيناكمش في فيلم ولا جيناكم بشي برام ولا جيناكم بواحد وقع لي واحد المشكل. شي وحدين نتقت فيهم، عطيتهم باج ديال اليوتيوب، دخلوا المهم طرا لي ديكور صافي، بدلوا لي الكود وكذا، وكنت باغي نحبس. بقى لي وديع خويا نوفل قال لي لا صافي زكريا، عاود لاشين اخرى وخدم عليها، ولقيت الدراري اخرين تا هما برانيين فهمتيني، انا من المغرب كامل، فاس طنجة من الرباط تا هما داري صحابي اللي قال لي زكريا كمل انت اصلا عندك مع المسرح، عندك مع التمثيل، عندك مع اي حاجه، حيت اصلا تندير داكشي ديال عمل جمعوي في دار الشباب. وصافي خوتي ما نكذبش عليكم صراحه، انا مليت حتى الهضره ما قدرتش نبقى نقول لكم شحال ديال نقول زكريا غير تيكذب. وصلت لي صلى العظيم والله، بقيت وديع ونوفل قال لي لا والو، غتخدم وغتكمل وغنجيكم واقعيين. هما يقولوا لك وديع خويا نوفل، عشرحوا لكم شنو كاين، والعز بكم وتحياتي اخوتي. المهم كما قال لكم اخوتي زكريا، لاشي راه ضاربه عنده 5000 ابوني، وتاق شي وحدين على اساس جوج فيديوهات فيهم كوبيراج عطاهم شي حيدوس بقاو داولوا لاشين وبغا ندمروه، وهو بغا يحبس. قلت لهم لا، ماشي باينش لي نقطه الضعف ديالك، كمل وراه ربي راه كبير، وربي راه ماشي سد باب تيجي فشي حبيبان. ديك لاشين ما كانتش متشابه، ان شاء الله يصايب لاشين اخرى، ولكن راه انكم نتوما تدعموا والتفاعل ديالكم هو باش نوصلوا هذا الميساج، نوصلوا 200 قنيطره بالضبط. بغينا نهزوا لقطه قنيطره، راه باش كاينين شي وحدين راه اقسم بالله ماشي بغاوش يدوزوك، ولاد مدينتك خصهم ضروري تيكونوا معاك في فيلم عاد يدوزوك. بنادم ما خصوش تكون فيه ديك الكراهيه والحقد. المهم بنادم يعاوننا، وحنا بغينا حتى حنا نهزو مدينتنا بحال ولاد كازا، فاهمين بعضياتهم، واحد كيبارطاجي مع واحد، حنا بغينا نكونوا بحالكم. السلام عليكم خوتي. كما قال لكم زكريا، راه شي ديالو مشات اللي فيها 5000 ابوني، صعيب باش تجمع 5000 ابوني، ولكن في مدينة قنيطرة ماشي في كازا ولا الرباط، فهمتي؟ بصح صعيب باش تجمع 5000. باش تجمع 5000 يحيد لك شي واحد تقدر تقتل عليها بنان، راه ما آفة تقتل عليها بنان تالي الحبس. خوتي نتمنى باجات ديال الكاك حلال بويز ديال القنيطرة كاملين يبارطاجيو الفيديو وجميع الفيديوهات ديالنا باش نهزوش حنا المدينة ديالنا. خليو كلمة للجزائري. خوتي الصراحه ما نكذبش عليكم، راه صعيب بنادم باش يكمل 5000 لي زابوني يجمعها هنايا، راه بزاف اخوتي ما نكذبش عليكم، خصوصا في مدينه قنيطره. وما نكذبش عليكم راه ضربت عليها تماره وبزاف ديال الحوايج والله، راه خصوصا في قنيطره راه شي ما تيحملش، اقسم لك بالله والله ما تيحمل شي واحد. شي واحد تيشوف داير شي حاجه تقول ما بقاش ما يدار. خويا لقيتي انت دير بحالو انت وما عنده وما تحسدوش. ها باش نقول لكم خوتي، حنا بغينا نتعاونوا ببعضياتنا، تعاون بعضياتنا. انا الصراحه والله ما نكذب عليكم، صافي كنت باغي نحبس، صافي كنت باغي نمل. انا قلت للدراري اي حاجه بغيتوها انا معاكم نخدمها، نجي نصور معاك عادي، اما شي حاجه نديرها انايا صافي. قلت لهم صافي اخوتي ما نكذبش، نوفل ولا وديع بالرجوله، هما اللي قالوا لي ما تحبس. لقيت الدراري اخرين تا هما الخير، الناس ديال طنجة سهيل، الناس ديال الرباط تا هما يا طنجة من اكادير، وحق ربي دراري صحابي تخيموا معايا قالوا لي زكريا ما تحبسش، كمل وحنا معاك اخويا زكريا، واي حاجه احتاجيتوها وحق الله نقدر معكم بالرجوله. وبصراحه لشي حاجه تنخسروا حنايا مازال ما تنتخلصوا من والو. يكذب عليك الكذاب يقول شي واحد تنتخلصوا من اليوتيوب، ما تنتخلصوش اخوتي، حنا اصلا ما دايرينش هادشي هذا على الخلاص. نجيكم واقعيين، حنا بغينا غير نمثلوا الصوره ديال المدينه، ديال مدينه قنيطره، بلا قنيطره ما يبقاوش يديو عليها شي نظره خايبه. راه حنا واحد القضيه ما نكذبش عليكم، حنا معروفين بزاف د الحوايج، معروف قنيطره فيها كواريه، فيها ممثلين، فيها بزاف د الحوايج، فيها مخرجين، فيها اي حاجه فيها قنيطريين. خص قنيطره تهز، حنا بغينا مدينه قنيطره تهز، تعطيت هي الصوره للمدن اخرين، لان بنادم قنيطريين باش نحملوش بعضياتنا. هذه القضيه هذه ما خصهاش تكون. تحياتي كاع اللي تيدير الافلام في مدينه قنيطره كاملين، اقسم لك بالله تنقول بدا غير الخير، والله يسهلها للجميع ويسهل امه المسلمين. انا ماشي درت هذا الفيديو هذا باش نقول لكم خوتي عاونوني ولا كذا، انا ما عنديش المشكل، حنا بغينا غير مدينه قنيطره يطلع فينا غير واحد، يطلع غير وديع، يطلع نوفل، راه مثل مدينتنا، راه واحد تيجر واحد. راه نقول لكم واحد القضيه اقسم لك بالله، الا ما الدراري تنعرف راه واحد تيعاون واحد، راه واحد تعاون واحد تيشوف نبارطاجي يا خويا، ياه واو زوين ندير بارطاجي. اما حنا شنو تيقول لك ما بقاش ما يدار، هو اللي خويا لا بقاش دير بحالي ودير بحالي يا خويا، عاودني وما تحسدنيش. ماشي يقول واحد المثال عاودني وما تحسدنيش. انا راه في واحد القضيه هذاك اللي تقت فيه وعطيتو اللي قال لي كذا واستقل، راه فيا ما نضربو، فيا ما ندبز معاه، فيا ما نوصل معاه شي حاجه خايبه.
باش نقول لكم انا ما بغيتش الصداع، ما بغيتش المشاكل. القضيه انا غيزوميت شحال هادي وجات الله اللي كيعرفني راه كيعرفني، واللي بغى المشاكل انا خويا مابقيتش باغي المشاكل، انا باغي حاجه وحده. دخلت اخويا سوق راسي وليت تندير اخويا التمثيل تنمثل مع الدراري، حيت اصلا انا زوين وقلبي ابيض ما تنحقد على حتى شي واحد، وحنا كاملين خوت. باش نقول لكم حنا كاملين خوت، واللي بغيتو شي حاجه مرحبا، بغيتو تصوروا بغيتو تمونطيو اي حاجه مرحبا بكم الخوت. ها وديع ها نوفل خوتي، هادو هما اللي لقيتهم في جنادي هما الروجي، ولا ما نكذبش عليكم، لا وديع لا نوفل، هادو ما درت معاهم افلام، هادو هما اللي نخدم معاهم اي حاجه. واللي بغاني مرحبا، وتنذكر جميع الدراري كاع كاملين اللي كيعرفني كاملين بالرجوله، الرجال برجال والرجال بالله، الرجوله من الطفوله وتحياتي. ونوصلوا واحد الميساج اخر خويا راه جروب واحد بغا شي واحد من الرميولو يتعاون معنا، خصوصا نشر الرميولو ولاد مدينتي اخي زكريا، ولاد مدينتك راه هو اللي خصو يقدرك ويبارطاجي ليك. برا ما تيبارطاجيش لك، راه انت ولاد مدينتك تفكر، راه ولاد مدينتك قناطري، راه انت خصك تقول لبنادم شوف تفرح بيا، حيت ولاد مدينتك تنخدم على المدينه انايا، تنوصل شي حاجه اللي فوق تنخسر اكثر من نمشي. راه فرا قلت لهم ما حنا تنخسروا اكثر ما تنشدوش. خلينا نكمل اليوم. خلينا نكمل اخي نوفل وانت معايا. وشي واحد براني اقسم بالله ترميلو تيقول لك على راسي وعيني مرحبا، براني على مدينتك، هذاك هو اللي ما بارطاجيش لك، بالعكس تقول ماشي ولد مدينتك ما يبغاش يدوز لك من حقه، فين تيعرفك فين، ولكن راه اكثريه خويا راه البراني تيبارطاجي لي على ولد مدينتي، خصوصا ما بغيتش نجبد شي اسماء، فهمتي خويا تيبقاو كامل المصلحه وهما راه معروفين. وواحد النقطه غنقولها اسمح لي اخي نوفل وعاد هضرت انت هي. شوف بالرجوله حنا واحد القضيه شي عندنا البنات هنا في قناطره، خصوصا البنات، وميساج اونفوايا نسطاو لكم نيشان، واللي عاد شي بنت خصوصا اللي كانوا بنات قناطره، حنا كاملين ولاد قناطره تيمثلوش معانا، تيمثلوا مع البراني، حنا ما عندناش المشكل. باش نقول لك واقعيا بنات قناطره تيمثلوا مع البراني، وولد مدينتهم ما تمثلش معاه. باش نجيكم واقعيا علاش تيقول لك لا ولد مدينتي اش نصور مع هذاك اش ندير به، هي تمشي تصور مع واحد اخر عندها ما يدير به، وكاين شي وحدين تيتمثلوا مع وحدين اخرين تيتخلصوا على ظهرهم. حنا واحد القضيه ما جيناش باش نتخلصوا ولا جينا غير باش نوصلوا الصوره ديال هذيك المدينه هذيك اللي راه عندها دراري حتى هما راه زايدين عندهم فين يعطيو، وقناطره راه بلا ما نقول لكم الحمد لله زكريا تما نوصلوا الميساج هاد البنات اللي قلتي تضربوها 100 في 200 في ما عندناش مشكل، فهمتي عمق ان شاء الله نطلعوا صبرنا عامين قال لك ان الله مع الصابرين. المهم غنوصلوا ان شاء الله، تما نوصلوا الميساجات لاباجات اخي زكريا راه شي داعي، خصوصا الباجات ديال قناطره. شوف خصوصا الباجات ديال قناطره خوتي، معاك اخينا الباجات ديال قناطره خوتي تعاونوا معنا وبالرجوله، حنا اللي ولات مدينتكم ماشي البراني. الكلمه خويا نوفل يسمع الناشئ كما قلت لكم من ذاك الكلمه. المهم اللي كانوا يدعمونا باجات ديال القنيطره يشوفوا حنا واحد الصوره زوينه ندوزو مدن اخرين، علاش ما يدوزوناش بلا ما يدير بيديه من رجليه، يشوف هذاك الفيلم يلوح ما يدير والو، ما يعطيناش شي حاجه من عنده ولا يختار شي حاجه من حياته ولا عمره، بارطاجينا صافي حنا باغيين والو. اش فيها لي بارطاجي بنادم وبنادم اصاحبي شي باجات تطرى منهم زكريا كيطلعوا لك يقولوا لك ما عجبناش بارطاجي واحد حمار ما يخليوش لك هذيك الفئه صاحبي، تشوف بنادم برانا ديك النهار ملوحين واحد ولد 16 صاحبي. هو دار فيلم حنا لا بغيت بارطاجي شي حاجه شي واحد يلاه هو دار فيلم على قناطره على الحاله ديال الطومبيسات وعلى الكاك عاوتاني على الفرقانيت ومبارطاجيوش اخوتي. حسن تيمساح اخويا ولد تحياتي حسن تيمساح وتحياتي شوف وبالرجوله تحياتي كاع الجماهير القناطريين وان شاء الله يكون بهذا الميساج هذا رسالتنا يكون شي حاجه زوينه تعاونوا معنا. وشوف خوتي تحيه للقناطره كاملين خوتي تعاطونا وفلاشين جديده، حنا راه جروب واحد وغتشوفوا شي محتوى مغير فلاشين جديده خوتي هي اللي غتكون ان شاء الله زكريا زيكو رجعتو فيك فرحوني رجعتو فيك خوتي زيكو زكريا ان شاء الله تكون نايضه ان شاء الله طوب شي محتوى اللي هو زوين بزاف.